On Solution هي شركة تعنى بمساعدة أصحاب المشاريع الصغيرة والحرف اليدوية للتسويق لمشاريعهم بالطريقة الصحيحة. بصراحة عرفت عن مشروع بهمتكم عن طريق صديقتي، بعثت لي link ودخلت شفت الشروط، شفتها تنطبق وقدمنا. دور بهمتكم كان انه تطوير صراحة، يعني احنا كنا بمكان اقل مساحة من هذا المكان، plus انه المعدات اللي عندنا كانت شوي basic، يعني تم تطويرها عن طريق مشروع بهمتكم. الموضوع كان شوي بالنسبة لنا صعب إن نوصل لمحافظات ثانية، لأنه زي ما حكيت لكم كان المكان مختلف والمساحة مختلفة، فيعني كان له دور كبير بأنه إحنا نوسع شريحة العملاء بالذات من أصحاب المشاريع الصغيرة والحرف اليدوية.